مرحبا بكم من جديد. اليوم Big.ma جابت لكم برومو ديال الهبال. ثلاجه KG side by side مازال جديدة في الكرتونه ديالها. اجيو معايا باش تشوفوها. فيها واحد اللمعة خطيرة، بلاصة الثلاجة، distributeur ديال الماء، بلاصة فريغو، لوحة ال réglage، كاين عندنا Hisense 4 portes. هنا فين كاين ال réglage ويمكن لك تستافد منها حتى واحد في هادو تردو ثلاجه. هنا كاين فريغو لتحت، واحد فيهم تقدر تستافد به تردو ثلاجه. هانتوما كتشوفوا معايا هاد الثلاجة كانت كدير 13000 درهم، دابا كتبقى لكم غير ب 8000 درهم. كاين في العبار 90 على متر و80، كاين 80 في العرض حتى هي ب les tiroirs. حتى هي بال distributeur ديالها. هاد الماركة انجليزية معروفة، فيها موتور واحد، ما فيهاش استهلاك بزاف. انفلتر. هاد la marque Hisense ماركة معروفة وصدقات تبارك الله. هانتوما كي تشوفوا ثلاجه ديال 13000 درهم كتبقى لكم اليوم عند Big.ma 8000 درهم. اجيو معايا تشوفوا البرومو ديال الهبال. وخلاص الناس اللي كيقلبوا على ال combine بزاف وتيوصيو عليه راه كاين وتبارك الله مبرع. بلاصة الثلاجة الفوق، بلاصة فريغو لتحت. هانتوما شوفوا معايا الثلاجة كي دايرة، distributeur ديالها. تقدر واحد في هاد les tiroirs تردو ثلاجه، تقدر تخليه فريغو، عندك كلشي في ال programme. وعندنا Hisense بالنسبة للناس اللي ما استافدوش منها في l'ouverture، كانوا عندنا هاد la marque الناس كاملين تيقلبوا عليها وكيسولوا عليها، راه disponible عندنا. مرحبا بكم. غير ما تنساوش هاد ال offre حتى لاخر الشهر، فيها 15 jours. عندنا AEG حتى هي ماركة معروفة كيف تتشوفوا، راه فيها 564 لتر. تبارك الله واسعة. كيف تتشوفوا فيها فريغو لتحت وفيها الثلاجة الفوق بواحد المساحة رائعة، non frost total. واجيو معايا تشوفوا عندنا لكم LG Knock Knock door in door بواحد الثمن اللي هو رائع. هانتوما كي تشوفوا معايا هذه الاخر ديال LG. فيها ال distributeur ديال الماء. بلاصة فريغو. لوحة ال réglage كاينه لداخل. هادي راه فيها واحد البرومو خطيرة، خليها مفاجاة، ما غاديش نقولها لكم حتى تجيو. كاينه حتى في la couleur ال gris مغلوق. ها نتوما شوفوا معايا واحد المساحة تبارك الله غزاله. ما نهضرش لكم على LG كلشي كان كيتسنى تكون فيها برومو. اليوم بغيت نعلمكم باللي راه فيها برومو. مرحبا بكم. ها نتوما شوفوا معايا، عندنا لكم machine à vaisselle Grundig، ماركة المانية، fabrication انجليز. شوفوا تبارك الله، وفيها 3 ديال les étagères. بزاف الناس كانوا كيتسناو هاد ال promo، surtout دابا مع البرد. مرحبا، اللي بغاها كتبقى بواحد الثمن خيالي اللي هو 2500 درهم. عندنا Indesit، حتى هي واحد الماركة معروفة اللي الكل كيعرفها في ال noir. عندنا ال Beko حتى هي غنية عن التعريف. وهاد السلعة كاملة فيها ضمان لمدة سنة. وخلاص les machines à laver، ها نتوما كاين 8 كيلو، كاين 7 كيلو كيف شرحت لكم في الفيديو. Ecobubl، اللوحة ديالها ساهله. Digital inverter، حتى فاش كتخدمها ما فيهاش المشكل ديال الصداع، كتخدم silence. وعندنا لكم les micro-ondes، ما تنساوش باللي دابا راه البرد، الوليدات مع الدخول المدرسي درنا لكم فيهم واحد البرومو اللي هي غزاله، كيبقاو ب 1990 درهم. 1990 درهم micro-ondes Samsung. اللي هو سيراميك. كاينه combine بالنسبة للناس اللي كيتسناو فيها Samsung porte وحده. بزاف الناس كيديروا ال demande عليها parce que الناس عندهم l'espace ما يكفاش باش يديروا 90 سنتيم، كيبغيو 70 80. راه disponible، مرحبا بكم. وخلاص عندنا لكم Samsung side by side، هانتوما شوفوا معايا، نقية جديدة، بلاصة الثلاجة هي واحد المساحة اللي هي كبيرة وكافيه تبارك الله. بلاصة distributeur ديال الماء و les glaçons، وكاينه بلاصة فريغو. برومو ديال الهبال اللي كتبقى ب 8000 درهم. عندنا لكم ال Beko، وكاين بزاف ما يتشاف. وكاينه سامسونج اللي بزاف الناس كانوا كيتسناوها تهبط برومو ديال 3 portes، فيها ال distributeur على برا كيدوز لك الماء filtré، Twin Cooling Plus، بلاصة ثلاجه وبلاصه فريغو. خلاص راه باقا جديدة نقية وجديدة. ايوا سرعوا باش تستافدوا من هاد البرومو. ها نتوما الحاضر علم الغيب. عندنا لكم بوش كيبقى ب 2900 درهم. فران بوش، بزاف الناس عارفين هاد السمية ديال Bosch، la marque Bosch غنية عن التعريف. كاين ال Hisense، هاد الفرارن كاملهم تيبقاو لكم ب 2900 درهم. كاين كوكلويس وخلاص راه جداد. كيف تتشوفوا ما نحتاجش نشكر لكم السلعة، شاكرة راسها، ماركة مزيانه. وها نتوما شوفوا معايا حتى les plaques، كاين Active Chef راه ماركة مزيانه، كاين في 60 على 60، كاين في 60 على 70، كاين في 60 على 90، جميع القياسات كاينين. مرحبا بكم وسارعوا الا بغيتو تستافدوا من هاد البرومو. كيف تتشوفوا سلعه كاينه من دابا حتى لاخر الشهر. مرحبا. بالنسبة للنعت ديال الفرع الاول كيتواجد في سوكوما، كتكونوا جايين في الطريق الكبيرة ديال اكادير، تخلي كوسموس على يديك اليمين وتدوروا مع يديك اليسار على ال rond-point، كتدخلوا في شارع العيون طواله وحده حتى الفران التراب. ال rond-point اللي قدامك كدور على يديك اليمين كتلقى البنك الشعبي على يديك اليمين، كتزيد شوية كتلقى مدرسه الخالد جوج على يديك اليسار. voilà المحل ديالنا كيتواجد على يديك اليمين. مرحبا بكم. بالنسبة لنا الفرع الثاني، الناس اللي جايين من المدينة سيدي يوسف باب دكاله في الطريق الكبيرة، كتلقى la gare على يديك اليمين، كتمشي طواله وحده، كاين اوتيل رياض موغادور على يديك اليسار، كتخلي اسواق سلام على يديك اليسار، كتلقى stop قدامك، كدور على يديك اليسار، كتلقى la maison هوندا قدامك، كتزيد واحد 100 متر كدور على يديك اليمين. voilà ها المحل ديالنا فين كيتواجد. مرحبا بكم.